السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العربية دي فيها عطل تاني، دي اللي احنا عملنا لها عطل المرش. تمام. وصاحب العربية قال قبل المرش ما يحصل كانت بتمر في الدوارة، يعني بتطول في الدوارة، يعني المرش شغال يلف، لكن كل تدويرة المرش بيلف لفات وقت طويل عقبال الموتور ما ينطق، يعني ممكن مرة وممكن مرتين ثلاثة، وكل مرة بيبقى فيها تطويل في الدورة. طبعا ده معناته ممكن ترمبة الجاز، يعني ممكن دايرة الجاز، وممكن السخانات. تمام. المهم هنا انا تممت على السخانات، لقيت السخانات مش شغالين ولا سخان منهم شغال. طبعا قبل السخانات فيه دايرة كهرباء للسخانات، الكتاوت، الريليه اللي هو المشط الالكتروني اللي هو منظم بيفصل وحده، يعني بتفتح الكونتاك بيجيب للسخانات وقت حسب كل مصمم، يعني ممكن 10 ثواني 15 ثانية وبيفصل وحده. الفيوز بتاعه. المهم الدايرة كلها ريليه وكتاوت وكله تمام، مفيش اي مشكلة. المشكلة لقيت السخانات فاصلين، طبعا انا لسه ما حلتهمش، لكن اللي عرفني انه كلهم فاصلين. عملت طرف سلك من البطارية، ده طرف من البطارية كهرباء زي ما انا شايفين. لمست هنا مفيش اي شرز خالص. المفروض لو السخانات شغالين، او حتى فيهم سخان واحد شغال، يعمل شرز خفيف، اللي هو نقول ان السخان شغال وفي دايرة واصلة، يعني كده مفيش اي شرز. حتى فوق السخان نفسه برضه اهو مفيش اي شرز، معناته ان السخانات كلهم فاصلين، والدايرة كلها الكهرباء واصلة تمام، مفيش اي مشكلة. هنحل السخانات كده مع بعض ونشوف الدنيا فيها مع بعضين. وطبعا برضو للعلم ان السبب المشكلة اللي هي لما السخانات بيتلفوا بيكون على حساب المرش. ازاي يعني؟ مفيش سخانات، يعني كل دوارة زي ما قلنا كده المرش بيلف لفات وقت أطول. الوقت أطول ده بيكون على حساب تآكل الشربونات، زي ما احنا شفنا المرش والشربونات بتاعته على آخرها، يعني ما فيهاش كلها متآكلة. ده كله مع حساب، يعني على حساب لفات المرش. يبقى أنا كده عملنا المرش، وهنعمل السخانات عشان ما يرجعش المرش تاني الشربونات بتاعته يتآكلوا بسبب كتر اللف. كل تدويرة فيها لفات أطول، وقت أطول. الوقت الأطول ده على حساب لفات أكتر في المرش، على حساب تآكل الشربونات زي ما احنا شفنا كده. طبعا هنحل المسمار اللي معنا ده 10 كده. طبعا كل مصمم او كل موديل بيبقى ليه تصميمه في التوصيلات، لكن الفكرة كلها واحدة. ده اللي جاي من الكتاوت، والكتاوت بتاعه هنا كده. تمام. وفيه هنا ده عازل عن الوردة دي وعن المسمار، عشان المسمار ده أرض عمومي، ومثبت فيه الجريدة بتاعت السخانات أو المسطرة بتاعت السخانات، يبقى ده عازل. هنحل بعد كده زاوية 8 مسامير السخانات، صواميل السخانات، الصواميل بتاعت السخانات. طبعا هي 4 سخانات، لكن فيهم واحد مكتوم بالداخل هنا، هو مش الجريدة مش واصله له اصلا، يعني 3 سخانات. زاوية 8 زي كده، وهنحل. هذا خالص، نطلع الصواميل ونطلع ادي الجريدة
او المسطرة اللي هي واصلة بالاربع سخانات. تمام. طبعا فيه هنا ده ملفوف بلاستر عشان السخان بتاعه هنا زي ما احنا شايفين كده، ده السخان ده مكتوم ثابت، يعني مكتوم مش ما يتحلش، ويتحل يعني بس موضوع تاني. المهم هنا دلوقتي في طبعا السخانات نجيب زي كده زاوية لقمة 8 نقول عليها لقمة، لقمة 12 نقول عليها لقمة 12. تمام. ويد اللقمة زي كده، وبنحل. خلينا اول واحد زي ما انا شايفين طلع معانا، حتى الشمعة بتاعته، الشمعة زي ما انا شايفين كده محروقة خالص. هنحل تاني واحد حاجة زي كده. ده مسمار 8 مكان السخان كده زي ما انا شايفين. طبعا مسمار 8 عشان مكان رباط السن يعمل احتكاك، يقلع يعني معاه، ياخد معاه الصدى زي ما انا زي كده يعني، بحيث نربط الجديد ما يبقاش رباطه بخشونة. وكمان زي ما قلنا كده، مادام شفت المنظر ده يعني معناته متنفخ، يعني اهو فيه خشونة، فيه بواقي لازقة في مبيت السخان. تمام كده زي ما انا شايفين كده. غيره دول المفروض السخانات اول ما يدخل الجو الشتاء زي الايام دي كده يكون التكميم عليهم على طول باستمرار، لان تلفهم مش مشكلة في تلفهم، هم تلفهم يعني معناته تلف مرش على طول. طبعا السخانات لما مش هيحرقوا الموتور هيطول في الدوارة، هيكون على حساب المرش. كل لفة في المرش بتحف او بتاكل او بتنحت في الشربونات. كده تمام. هنعمل طرف توصيل لقط للمرش، مش هنفتح الكونتاك يعني. هنا كده هندور او هنوصل للمرش بحيث يطلع ينطر طبعا هنا نظفنا لفة المرش. هنركب السخانات. تمام. طبعا دي سخانات تايواني، في احسن منها لكن دول الموجود دلوقتي يعني. تمام. طبعا برضو قبل ما نركب السخان دايما هنا نجرب، ممكن يعني هو مفيش مشكلة بس برضو بنجرب قبل التجريب. يعني في ناس واحد يسأل يقول لك هو السخان ده ايه وظيفته او ايه دوره او ايه اللي بيحصل. السخان ده بالظبط كشمعة. فيه زمان كده الناس لو تفتكر مواتير الري عندنا في الغيطان اللي هو نقول عليه الشمعة، بنعمل له شمعة من عويل قط وبيساعد في الدوارة في الحرق يعني. ده نفس النظام لكن نظام كهرباء يعني. بالداخل فيه فتيل، الفتيل مع بتوصل له جهد الكهرباء مع الارض بيحرق، بالحرق بتاعه بيطلع على الشمعة اللي قدامنا دي داخل السخان. طبعا كل مصمم ليه ريليه منظم، ممكن يقعد سخان 10 ثواني، ممكن 15 ثانية عشان يكمل. بيبقى مصمم الريليه والوقت اللي هو التايمر يعني كده بيفصل اوتوماتيك
حسب السخان اللي هو مركبه، وعارف الوقت اللي يكفيه ان ده الشمعة دي تبقى كلها تحترق. دايما نلاحظ حاجة ان السخانات هنا قريبة على طول من الرشاشات او الفواني، نقول رشاشات نقول فواني. ده بيشعل بيبقى نار، تمام، حرق يعني. بتنزل عليه دفعة الجاز من الفواني، بيساعد في حرق الجاز في أقرب وقت. لما بيتحرق الجاز الموتور بيدور في أقرب وقت، يعني من لفة لفتين، يعني من أقرب لفات بيدور على طول، بيفدر على المرش، وبالأخص في وقت الشتاء. طبعا هنا برضو هنوصل ليه ونوريكم ازاي او ايه اللي بيحصل كنظام حرق. طبعا هنا عشان يصفر اكتر ده اثر زيت عليه، عشان يعني يبان محكم اكتر بالنسبه اللي بيكون يعني. طبعا طرف الكهرباء بيكون هنا والارض هنا، طبعا ده معزول عن ده، في عازل هنا، ده ماده عازله عشان خاطر الفتيل اللي جوه، ملف فتيل يعني بالمعنى الاصح. ده هنا هنلمسه في الارض هنا، اي حته ارضي، تمام. وهنا هنوصل الكهرباء هنا. نلاحظ حاجه انا مش عارف هتبقى ظاهره في الكاميرا ولا لا. هنلمس ارض هنا كده زي ما احنا شايفين، وهنا هنلمس الكهرباء زي كده. لما يكون السخان سليم يعمل تشريده خفيفه، شايفين التشريده دي؟ مش عارف هي ظاهره او مش ظاهره، المهم يعمل تشريده نعرف ان السخان شغال. طبعا هنا هنوصل للسخان ونعد عشان نعرف الوقت كفايه. هو طبعا العربيه فيها راليه منظم اوتوماتيك وحده مؤقت زمن يعني لكفايه التسخين. لكن في ناس الكلام ده بالنسبه للناس اللي عندها زرار، عشان طول الدوس على الزرار بيحرق السخان بيتلفه يعني المعنى الاصح. هنعد كده نشوف الوقت اللي يكفي لان الشمعه دي تتحرق. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. طبعا يعني يا دوب 15 ثانية وشفنا ادي السخان بيجي المنظر اللي قدامنا ده بيكون قريب من الفواني او الرشاشات بتاعت اللي احنا شايفينها هنا كده، بتنزل عليه دفعة الجاز بيحرق على طول. يعني انا كده باثر زيت، بحط له اثر زيت عشان خاطر نشوف الدخنه بتعمل ايه بالظبط مع ده وظيفه السخان. وعرفنا الوقت اللي يكفي. طبعا الوقت اللي يكفي بالنسبه للناس اللي هي عندها زرار، يعني الدائره الالكترونيه، الريليه، الكتاوت اللي هي يعني منظم الكتروني ما عنده زرار بالنسبه للسخان مباشر او للكتاوت. يعني يا دوب 15 ثانيه كده 20 ثانيه، يعني زي ما احنا شفنا الوقت اللي هو بالنسبه للعدد. يعني كده احنا هنركب وهنلم ونركب الجريده. احنا كده ركبنا وعملنا المسطره او الجريده اللي هي واصله بالكل، وثبتنا.